السعر بلاش. كنتور جديد مو مستخدم، نجارة عراقية، تفصال، شغل ثقيل، شغل درجة أولى، كل باب واحدة معزول، الصبغ درجة أولى، نجارة درجة أولى، التقطيع الداخلي أول بابتين ضايفين بيها رفوف عدد 2، الأبواب نرمادة شريطية على طول الباب، هذا الملحق الفوق أو الخزان، كل الكنتور يجي قفايص وشد براغي، شغل ثقيل وشغل تزقام. الخانة الوسط ضايفين بها رف زائد بور تعلاقة، زائد بالأسفل مجرات عدد 2، كل الكنتور يجي لو كنز مرفوع أو مرتفع عن الأرض. الباب الوسط أيضا رفوف عدد 2، نرمادة شريطية على طول الباب، كنتور 4 أبواب يجي، كنتور تزقام درجة أولى شغله وشغل ثقيل. الأبواب الأخيرة أيضا رفوف عدد 2، هذا الخزان مثل ما جاء تلاحظون التقطيع الداخلي، طبعا التقطيع الداخلي قابل للتغيير حسب طلب ورغبة الزبون. لاحظوا الصبغ واللمعة، كل الكنتور يجي لوكنز مرتفع عن الأرض، هذا التاج يجي بهالشكل كله زان مصر ثقيل، هذه اللمعة وهذا الصبغ. تحياتي لكم.